السلام عليكم ورحمة الله. تحية للجيش السوداني، تحية للشعب السوداني، وربنا ينصر السودان إن شاء الله وبإذن الله. يوسف عزت في اللقاء مع الجزيرة بيقول للمذيع إنه الحرب قايمة من سنة 55. قال له، كررها مرتين، قال لي الحرب يعني الجيش بيقاتل الشعب من سنة 55. والمذيع صححه، المذيع قال من سنة 56. تمام، ما في مشكلة. المهم غلطة أو غلط، أنت كراجل سياسي وراجل مستشار، يعني غلطات زي دي ما مفروضة. دي نمرة واحد. نمرة اتنين، بتقول له نحن ما حنطلع من الخرطوم، والحرب حتنتهي في الخرطوم، وفي ملايين حيخشوا الخرطوم. ما في مشكلة، ملايين تخش الخرطوم، ما في مشكلة. الناس تجي، ما في مشكلة. أي زول عايز يجي مرحب به، أهلا وسهلا. عايز يجي زول عايز يعيش في الخرطوم، احنا ما عندنا معاه مشكله. يعيش في الخرطوم، يعيش في بورسودان، يعيش في الشماليه، يعيش في غرب السودان، يعيش في الجزيره، نحن ما عندنا مشكله. لكن لو ناس دايره تجي تحارب المليون ديل عايزين يجي يحاربوا، برضه ما في مشكله. مرحب بهم برضه، خلوهم يجي خاشين. دي نمره اتنين. نمره ثلاثه، بتقول الجيش لو ما انهزم ما كان بيستنفر الشعب. طيب يا استاذ، يا مثقف، يا استاذ، يا مستشار، يا سياسي، الجيش استنفر الشعب لأنه قوات الدعم السريع أو قوات النهب السريع قاعدة في بيوت الناس، وبتجي تنهب الناس من بيوتها، بتجي خاشة بيوت الناس، بتسرق الناس، سرقت عربات الناس، سرقت ذهب الناس، سرقت بيوت الناس، اغتصبت بنات الناس. حتى أتفه الأشياء، هدوم الناس سرقتها. أتفه الأشياء، هدوم الناس شالتها. عشان كده الشعب لازم يتسلح. الخرطوم كلها تتسلح، وحتتسلح الخرطوم كلها، ويسلحنا والحمد لله. دي نمرة ثلاثة. نمرة أربعة، الشعب كله طالع ضد النهب السريع. شوف بارع، أمشي اللبيد، أمشي الفاشر، تعال الخرطوم، أغاليم السودان كلها طالعة ضد النهب السريع، لأنه ما عايزاكم، ما عايزاكم. لأنه جبتوا ناس نهابين، ناس همباتة، ناس بيقولوا انتوا جاي، انت يا يوسف بتقول انتوا جايين تجيبوا الديمقراطيه. ديمقراطيه يا راجل، ديمقراطيه؟ يا اخي انت جايب ناس ما بيعرفوا يكتبوا الديمقراطيه، جايب ناس ما بيعرفوا ينطقوا الديمقراطيه عشان تجيب لنا انت الديمقراطيه. يا اخي شكرا جزيلا، يا اخي ما عايزين ديمقراطيه، ما عايزين ديمقراطيه. بعدين انا اقول لك حاجه، انت بتقول الهامش المهمشين، انا اديك حاجه وخطها في راسك. انت جيت الخرطوم وشفت الناس بانين العمارات وسايقين العربات، تفتكر دي جابوها من السودان؟ قروشهم دي ما جابوها من السودان، الشعب السوداني ما جابها من السودان. امشي هناك للكيزان، ده موضوع تاني. لكن العمارات والناس الراكبه العربات دي ما جابتها من السودان. الناس دي اختربت وتعبت وشقت واشتغلت، اشتغلت اشتغلت لما ميتين طلع عشان ما تعمل اللي بتعمل فيه. ديل بيجوا خاشين بيسرقوا عربات الناس وبينهبوا عربات الناس، مشترينها بعرق جبينهم. ناس اتغربت من اولادها، ناس اتغربت من اهلها، ناس اتغربت من بلدها عشان ما تشتغل وتجيب حاجه وتعمل حاجه في بلدها. انتوا بتجوا تطلعوا الحاجه كده بس مجاني، بتجي تشيلوها كده سرقه حمرة عين عشان كان في سلاح. انت ما تتابع ناسك، انت ما تشوف ناسك. يا اخي الدعم السريع ما عنده قيادات ولا بيتابعوه ولا عنده متابعه، انتوا بتلقطوهم من البيوت. هسه بيمشوا بيلقطوهم من البيوت عشان ما يحاربوا. الرزيقات ما بحاربوا، قاعدين في البيوت بيحاربوا الفلاته، وبيحاربوا المسيريه.
ما تمشي، ما فتح مخك ده وعاين كويس. انت عايز تمسك بلد، انت عايز تمسك بلد، ها، وعايز تكون وزير خارجيه والامير دقلو يمسك البلد، والله تمام، والله تمام، والله تمام. وكل دول تيجي تطردوه من بيته وتشيلوا تشيلوا بيوت الناس. دي عداله انت عايز تجيبها؟ دي ما عداله، دي ما عداله، دي وساخه، دي وساخه. يا اخوي اسمع، انا اقول لك كلام، يا اخي شوف لك بلد ثاني، امشي يا اخي افريقيا الوسطى، حكومتها هشه، امشي شيل اقلع افريقيا الوسطى. السودان ده ما بتقلعه، والله السودان ده ما بتقلعه يا يوسف. لا انت، لا دقلوا الكبير، مش محمد حمدان، دقلوا الكبير ما يقلع الخرطوم. وحتشوف، وحتشوفوا، حتشوفوا اللي حيحصل لكم شنو. انتوا يا قبيله الرزيقات حتشوفوا اللي حيحصل لكم شنو، لانكم بقيتوا تتبجحوا على الناس، وبقيتوا تفتروا على الناس، وبقيتوا تتعنصروا على الناس، مع انه انتوا بتوسخوا الشماليين. انتوا وسختوا الشماليين في دارفور، وسختوا الشماليين، مع انه انتوا اللي بتقتلوا الشماليين، انتوا اللي تنتهكوا اعراض الشماليين، تنتهكوا اعراض دارفور، قتلتوا الناس في دارفور. تفتكروا انتوا يعني حتنتصروا؟ ما حتنتصر، والله ما حتنتصر. والله السودان ده حيقبل لك ضيق، والله حيقبل لك ضيق، وحتشوف. واسمع كلامي ده، اسمع كلامي ده، وانا بنصحك، والله بنصحك.